السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في صحة جيدة، كنتمنى تكونوا في احسن حال. ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفيديو، كنتمنى تجربوه، كنتمنى يكون خفيف ظريف. ما نطولش عليكم، بقاو مع الفيديو. المحبين ديال البطاطا، اليوم جبت لكم واحد la salade ما يمكنش، كتجي بنينه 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 بزاف، وبكثرة ما هي بنينه خاصكم تحتفظوا بالفيديو وديروا ليه j'aime عاد تكملوه. ندوزو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة في واحد المقيله كنديروا الزيت، غير هو الزيت يكون شوية هكا زيت فين تشحر لنا الخضرة. كنديروا البصله اللي كتكون مقطعه رقيق، كنحلوها بهذا الشكل، كنبداو نشحروا فيها شوية. ملي كتبدا طيح لينا كنضيف عليها الخيزو اللي كيكون محكوك هكا طويل ورقيق، كنعاودو نشحروه حتى هو مزيان معاها حتى كتحمر لينا، وكنضيف عليها شوية الملحة شوية البزار، كنشحروا الكل. من بعد ما كتعسل وكتحمر لينا وكتعطي واحد الريحة زوينة، كندوزو كنوجدوا la sauce. بالنسبة la sauce درت جوج ديال الياغورت طبيعي، ضفت معاهم ال cornichon، ملحة وبزار، زيت البلدية، وضفت هنايا جوج معالق كبار ديال المايونيز، شوية القزبر معدنوس، وكنخلط الكل مزيان. من بعد كندوز كنحط الخيزو ديالنا والبطاطا اللي مسلوقة في الماء والملح، وكنضيف عليهم هكا la sauce من الفوق كيف كتشوفوا. ايوا وكنخلطوا الكل مزيان، وشوفوا ليا البنه، راه ما يمكنش هاد la salade كتجي بنينه بزاف. في الاخير زينتها شوية هكا بداك الخيزو اللي déjà شحرنا، ودرت شوية زيت البلدية، ودرت هكا شوية التحميره من الفوق. ديروها حتى تبرد وكلوها بالصحة والراحة، كتجي بنينه بنينه بزاف.